اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم.
صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومحمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمك الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد
وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الأنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومحمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمك الكفار.
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الأنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومحمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم
على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمك الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الأنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد
وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومحمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمك الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الأنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة.
صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومحمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمك الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار.
اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الأنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومحمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم
على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمك الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الأنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومحمد بعدد فضل الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد خلق الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد علم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد
وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطرات الأمطار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أوراق الأشجار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمك الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما خلق في البحار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الليل والنهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الأنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع الخلائق على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما دائما أبدا كثيرا كثيرا.
والحمد لله رب العالمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركات محمد وبيعات محمد وبراك محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجهد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورداء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوك محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دياء محمد وضمير محمد ودحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زاهد محمد وزهر محمد وزل محمد وزهور محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة إشك محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وقوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاهد محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناذ محمد ونماذ محمد ونصير محمد ونكير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يار محمد ويكانك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركات محمد وبيعات محمد وبراك محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجهد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورداء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد
صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوك محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد ودحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زاهد محمد وزهر محمد وزل محمد وزهور محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة إشك محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وقوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاهد محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناذ محمد ونماذ محمد ونصير محمد ونكير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يار محمد ويكانك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركات محمد وبيعات محمد وبراك محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثبات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجهد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورداء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوك محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دياء محمد وضمير محمد ودحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زاهد محمد وزهر محمد وزل محمد وزهور محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة إشك محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وقوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد
صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاهد محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناذ محمد ونماذ محمد ونصير محمد ونكير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يار محمد ويكانك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركات محمد وبيعات محمد وبراك محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجهد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورداء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد
صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوك محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد ودحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زاهد محمد وزهر محمد وزل محمد وزهور محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة إشك محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وقوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاهد محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناذ محمد ونماذ محمد ونصير محمد ونكير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يار محمد ويكانك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركات محمد وبيعات محمد وبراك محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجهد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورداء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوك محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد ودحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زاهد محمد وزهر محمد وزل محمد وزهور محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة إشك محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وقوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاهد محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة ناذ محمد ونماذ محمد ونصير محمد ونكير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يار محمد ويكانك محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركات محمد وبيعات محمد وبراك محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجهد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورداء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوك محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دياء محمد وضمير محمد ودحاء محمد وضعف محمد
صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زاهد محمد وزهر محمد وزل محمد وزهور محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة إشك محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وقوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاهد محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناذ محمد ونماذ محمد ونصير محمد ونكير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يار محمد ويكانكي محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 1,100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركات محمد وبيعات محمد وبراك محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثمات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجهد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورداء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزاري محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوك محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دياء محمد وضمير محمد ودحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زاهد محمد وزهر محمد وزل محمد وزهور محمد وزفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة إشك محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وقوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدات محمد ومشاهدات محمد وملاهد محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ناذ محمد ونماذ محمد ونصير محمد ونكير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حمة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يار محمد ويكانك محمد صلى الله عليه وسلم.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين.